من رحمة الله تعالى وتيسير الشريعة أن خلق المرض لنعرف الصحة، وخلق الابتلاء بين البشر، وخلق الاختلاف بين البشر للابتلاء. وإن شاء الله تعالى اليوم سنبين ملامح تيسير الشريعة الإسلامية في خلق الخنثى، وهل هو طبيعة أو مرض، وهل يجوز له القيام بإجراء جراحة لتصحيح الجنس، والحكم الشرعي له. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يعني قبل أن نبين ملامح التيسير الإسلامي في خلق الخنثى، ينبغي أن نشير إلى عدة أمور. أولا نعرف الخنثى. الخنثى في اللغة من الخنث وهو اللين. أما الخنثى في الاصطلاح الفقهي فهو الشخص الذي يعني يجمع بين أعضاء الذكورة والأنوثة، أو الشخص الذي ليس له يعني أي شيء منهما أصلا. ثانيا هناك العديد من العوامل في جسم الإنسان. المولى جل وعلا خلق في جسم الإنسان العديد من العوامل التي تحدد نوعه وجنسه. في الذكور الطبيعيين يكون، وفي الإناث الطبيعيين أيضا تكون هذه العوامل مكتملة. أما في الأشخاص غير الطبيعيين فتكون هذه العوامل يعني مضطربة أو مشكلة. فنجد هناك بعض العوامل أو العلامات الدالة على الذكورة، وفي الوقت نفسه نجد أيضا بعض العلامات الدالة على الأنوثة. ثالثا الخنثى مريض وهو بحاجة إلى التداوي، ويعني مرضه من نوع الأمراض التي يمكن علاجها، والعلاج أو التداوي جائز في الشريعة الإسلامية، بل هو مستحب مندوب إليه، والأدلة على ذلك عديدة. نذكر منها أن النبي صلى الله عليه وسلم، مما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يا عباد الله تداووا فإن الله لم يخلق داء، أو لو لم يضع داء، في رواية لم يضع داء إلا وضع له شفاء، وفي رواية أخرى فإن الله لم يضع داء إلا وضع له دواء، إلا داء واحدا. فقالوا: وما هو يا رسول الله؟ فقال: الهرم. هنا يعني الحديث واضح الدلالة على أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بشكل مباشر أمر بالتداوي، والنبي صلى الله عليه وسلم نفسه قد تداوى. يعني ورد أنه صلى الله عليه وسلم احتجم، والاحتجام نوع من التداوي. أيضا فإن المريض يعني يكون ضيق النفس ولا يقوم بما ينبغي أن يقوم به من العبادات والطاعات، فإذا عافاه الله انبسطت نفسه وانشرح صدره، فقام وأتى بما أمر به المولى جل وعلا من العبادات والطاعات. هناك البعض يقول بأن التداوي يخالف التوكل، يعني لا يجوز في الإسلام التداوي لأنه يخالف التوكل. يعني يمكن أن يجاب على ادعائهم هذا بأنه فيه نوع من المغالطة، ويكفي أن نقول لهم إن النبي صلى الله عليه وسلم وهو سيد المتوكلين وإمامهم تداوى، يعني كما قلنا إنه احتجم، والاحتجام نوع من التداوي. تلك الجراحة المصححة للجنس ليس فيها تغيير لخلق الله، لأن الغالب أن الله تعالى خلق الناس جنسين لا ثالث لهما، يعني الأصل إما الذكر وإما الأنثى. ويعني التذكير والتأنيث هو من نعمة الله تعالى ورحمته بنا. يقول تعالى: وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. وقال تعالى أيضا: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. رابعا من رحمة الله تعالى أيضا وتيسير الشريعة أنه خلق المرض لنعرف الصحة، وذلك الخنث إنما هو تشوه مرضي، وبالجراحة يستبين الجنس الحقيقي، وليس في هذه الجراحة غش ولا تدليس. الغرض من هذه الجراحة هو إعادة المريض إلى خلقته السوية وفطرته الطبيعية. ومن رحمة الله تعالى بالإنسان ويسر الإسلام أن أباح البحث
يعني حث على العلم. يقول الأستاذ الدكتور أنس أبو شادي أستاذ بجامعة الأزهر الشريف: وفي العصر الحاضر فإن مجال البحوث الطبية وكذلك علم الهندسة الوراثية والتشريح وغيرها قد تطورت بشكل هائل، فلم يعد من المقبول شرعا ولا إنسانيا أن يقال على إنسان إنه مشكل أو يتوقف في أمره أو يؤخذ له بالأحوط في العبادة والميراث وغيرها. ويستكمل قائلا: وسواء كان الخنثى مشكلا أو غير مشكل فإن الظن الغالب وشهادة الأطباء الثقات العدول كافيان لتصحيح الجنس. فإذا كان الخنثى يجمع في تركيبه الظاهري بين الجنسين، فإن التركيب الداخلي للخنثى يعني عن طريق الوسائل الطبية الحديثة بالفحص وغيره، الأطباء يعني باستطاعتهم أن يتم من خلالهم الكشف من خلال هذه الوسائل الطبية الحديثة الكشف عن أصالة الجنس ومدى قيامه بوظيفته، وعن يعني الجنس أو يعني العضو غير الأصلي أو الزائد. خامسا، إذا تمكن الخنثى من الإقدام على الجراحة لتصحيح الجنس فذلك كما قلنا يعني مباح بل ومستحب. أما إذا لم يتمكن من ذلك، يعني مثلا لضيق ذات اليد أو غير ذلك، فإننا هنا بصدد الحديث عن أهم ملامح التيسير في خلق الخنثى في الشريعة الإسلامية. الملمح الأول أن الشريعة الإسلامية تميزت عن غيرها بعدة خصائص أو مميزات: العالمية، الأخوة، الإنسانية، المساواة. إذا تحدثنا مثلا عن مبدأ الأخوة، فنقول إن الشريعة الإسلامية قد فصلت تفصيلا في كيفية تعامل الإنسان مع أخيه الإنسان. لماذا؟ لأنه أكرم المخلوقات على هذه الأرض عند المولى جل وعلا، كرمه سبحانه حين نفخ فيه من روحه وجعله في الأرض خليفة، ونراه سبحانه قد وجه عناية بالغة إلى الجانب الإنساني، ويعني أعطى مساحة رحبة من التوجيهات والتشريعات لهذا الجانب. تلك التشريعات التي تنظر إلى بني آدم كلهم على أنهم إخوة، فالإنسان إما أخ لك في الدين أو شريك لك في الإنسانية. يقول تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فالإسلام يسعى إلى بناء الإنسان الصالح المصلح المحب للخير والساعي إليه، وهذا هو ما يتمثل في مبدأ الأخوة أو مبدأ الإخاء البشري. المسلم لا يكون مسلما إلا إذا تجسد إسلامه في إشاعة الخير وإشاعة السلم وكفالته لمن حوله، مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم يقول: المسلم أخو المسلم. ذلك أن القيمة الإنسانية واحدة للجميع. نرى أن العربي إنسان والعجمي إنسان والأبيض إنسان والأسود إنسان والغني إنسان والفقير إنسان والصحيح إنسان والمريض أيضا إنسان. فبما أن يعني الكل إنسان فهم إذن سواسية كأسنان المشط. من هنا تتجلى معاني الإنسانية كلها في الإسلام من خلال تعاملك مع غيرك بالأخلاق الإسلامية العالية، وألا ترضى الذل أو الهوان في تعاملك مع المسلمين أو مع غيرهم. المولى جل وعلا يقول: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا في هذا الشأن يقول: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. وروي أيضا أنه عن ابن عمر أنه صعد النبي صلى الله عليه وسلم صعد ذات مرة المنبر وقال: يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه لا تؤذوا المسلمين ولا تعيروهم. يعني نعت من يؤذي المسلم ومن يعيره بأنه يعني فقط أسلم بلسانه ولم يدخل الإيمان ولم يتوطن إلى قلبه.
هذا هو الملمح الأول. الملمح الثاني من ملامح التيسير الإسلامي في خلق الخنثى أن الاختلاف بين البشر للابتلاء، الاختلاف في الصحة والمرض، الاختلاف في القوة والضعف، وفي الشر، في الخير والشر، كل هذه الاختلاف خلقها المولى جل وعلا للابتلاء. خلق الخنثى هو نوع أيضا من الابتلاء لك وله، فأما كونه ابتلاء لك فذلك ما ذكرنا من امتثال لأوامر المولى جل وعلا في التعامل معه، يعني أن تكف أذاك عن غيرك الخنثى، وألا تحقره، وألا تسخر منه، وألا تعيره، وما غير، وكل الأمور المذمومة. وليس فقط أن تكف الأذى عنه، بل أيضا أن تحب لأخيك الخنثى ما تحب لنفسك، يعني تحب أن يعاملك الناس بالخلق الحسن وبالرفق وباللين، وأن يتبسم الإنسان في وجهك. فابدأ بنفسك وعامل أخيك الخنثى وخالقه بخلق حسن. هذا الابتلاء لك. أما كونه ابتلاء له للخنثى نفسه فذلك لأنه ينبغي عليه الرضا والتسليم بقضاء الله والصبر على المكاره، لأن ذلك من الإيمان بالله وبقضاء الله وقدره وبخيره وشره. يعني في الحقيقة العبد المبتلى، وبخاصة في الابتلاء في رزق الصحة، يعني كأن يولد خنثى أو يخلق فيه من التشوه أو يعني إعاقة أو ما إلى غير ذلك، إذا صبر واحتسب أجره الله جل وعلا على ذلك. وعليه أن يتجنب السخط والجزع، لأنه يضعف الإيمان ويجر إلى الآثام. حينئذ ينبغي أن نختم هذه الحلقة بالناحية الشرعية للخنثى، ذلك أن الخنثى يعني له حالتين. الحالة الأولى الخنثى غير المشكل، وهو من كان الغالب عليه إما علامات الذكورة فيعامل معاملة الذكور من ناحية العبادة وغيرها، وإما أن يغلب عليه علامات الأنوثة فأيضا يعامل معاملة الأنثى في العبادات وغير ذلك. طيب الحالة الثانية هي الخنثى المشكل، يعني تعارضت فيه العلامات أو لم تتبين فيه علامات الذكورة والأنوثة عند البلوغ. هنا القاعدة العامة عند جمهور الفقهاء أنه يؤخذ بالأحوط فيما اختلف فيه في الحكم بين الرجال والنساء أو بين الرجل والمرأة. يعني الخنثى يعامل معاملة الرجال عند النساء، ويعامل معاملة النساء عند الرجال. بمعنى يعني نأخذ مثالا، يعني لا يجوز أن يخلو به رجل أجنبي، وكذلك لا تخلو به امرأة أجنبية. بالنسبة للعورة لا تكشف أمام الرجال الأجانب لاحتمال أن يكون امرأة، والأمر نفسه أمام النساء لا يتم الكشف عن عورته أمام النساء الأجنبيات لاحتمال أن يكون رجلا. نسأل الله تعالى العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة، آمين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.